اليوم راح افرجيكم احسن ناس تاخذهم لو بدكم ناس لليغا. لو بدكم الليغا راح افرجيكم احسن ناس عشان تاخذوهم برخيص اقل من 400,000. فيلا، اول واحد لينورماند، هو center back منيح، defending 99. لو بدكم center back كتير منيح، قصدي كتير منيح، 99 defending، 94 physical، و skill boost تبعته هو strength. Wow، هي strength. فخلينا نروح لتاني واحد، هو منيح، هو 200,000. خلينا نروح تاني واحد. Okay، تاني واحد تريجو، هو كتير منيح بال agility و passing و shooting. انا يعني انا ما اشتريته عشان انا بس مصور Premier League، وهو منيح، 93 shooting، 95 passing، و99 agility. هو منيح، يعني ما بعرف ليه هو ما كتير defender، عشان هو CAM، بس عادي منيح. يلا okay، خلينا نروح لثالث واحد، كمان skill boost تبعته short passing. خلينا نروح لثالث واحد. Okay، ثالث واحد جيرارد مورينو. جيرارد مورينو هو منيح، مش هو منيح لل starter، و skill boost تبعته second striker. هو منيح لل starter، يعني 91 shooting، 90 agility، ومش كتير pace، بس مش لازم كتير pace، وهو 88 OVR، منيح. خلينا نروح لرابع واحد. Okay، رابع واحد دان جوما. دان جوما مع 96 pace و90 agility، مش كتير منيح، بس هو اكيد منيح لل starter. انا خليتها كلهم starters، يعني اقل من 40 FIFA points، ومنيح. هو 89 OVR، وهو skill boost تبعته shooting. خلينا نروح عند خامس واحد. Okay، خامس واحد سيرجيو كاناليز مادرازو. انا بس قرأت فوق. وثالث واحد معانا كاناليز، هو كأنه ممكن أحسن واحد احنا شفناه هسه. هو 96 pace، 93 shooting، 97 passing، و96 agility، وهو 90 OVR، value 400,000، وهو كتير كتير منيح كمان. أكيد هو لليغا زي ما أنا حكيت. خلينا نروح لسادس واحد. Okay، سادس واحد هو رولي. رولي هو goalkeeper منيح، goalkeeper كتير منيح، 96 goalkeeper diving، 93 positioning، 97 handling، reflexes 95، kicking 95، وال skill boost تبعته هي handling. وأنا معاي 7 من ال handling. ولو اشتريه راح يحكي ال OVR هنا 97، بس هو 90 الحقيقة. كتير طويلة train، value تبعته 400,000. خلينا نروح عند سابع واحد. Okay، سابع واحد دي توماز، وهو CF، هو معاه 94 shooting، 92 agility، هدول احسن اشياء. ما معه كتير pace، بس معاه pace منيحة، ومش لازم يكون مع passing عشان ST اكيد مش لازم يكون معهم كتير passing. Value تبعته 370,000. و بس خلاص. و skill boost تبعته second striker. خلينا نروح عند اخر واحد، تامن وحدة. جبنا goalkeeper تاني عشان لو هذاك ال goalkeeper قبليها كانت كتير غالية. جبنا goalkeeper تاني كمان منيح. 200,000 FIFA points value، 94 goalkeeper diving، و95 positioning، 95 handling، 95 reflexes، 92 kicking. فهو overall منيح، و skill boost تبعته reflexes. و إن شاء الله حبيتوا الفيديو. مع السلامة.